السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا حبايبي، عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير وفي احسن حال ان شاء الله. النهارده باذن الله هعمل معاكم كده حاجه بسيطه، بس اكيد يعني في ناس كتيره جدا بتحتاجها. انا واحده من الناس كنت محتاجاها جدا في وقت من الاوقات. طريقه كده بسيطه عشان نشيل بيها ريحه الطيور اللي احنا مش بنبقى مفضلينها، يعني الريحه اللي مش كويسه بتاعتها زفاره. تمام. هنعملها كده بطريقه سهله وبسيطه وسريعه، وتتخلصي بيها نهائي جدا من اي ريحه زفاره عندك في الطيور بتاعتك. دلوقتي انا معايا ليمون، تقريبا ليمونتين كده كبار حلوين. ممكن كمان لو احتجت ازود هزود، لاني عامله كميه فراخ كبيره عايز اشيل منها الزفاره. بحضر بقى ان شاء الله للعزومه. تمام. فعصرت الليمونتين كده الكبار، ومعايا سكر وملح وفلفل اسمر. عايزه تزودي الكميات مفيش اي مشكله، ده كده كده محلول نقع يعني هتتنضف فيه وبس. وكمان معايا كميه كده حلوه من الخل، وكمان معايا دقيق. تمام، هحط شويه دقيق كده، هعمل زي عجينه خفيفه شويه. وكمان هحط لها ميه واقلبها كويس جدا، وبعدين اغلف بيها كل الفراخ بتاعتي، اخليها منقوعه فيها من بالليل للصبح. تمام. دلوقتي كده هنحط مع بعض الفراخ، نقلب بس كده التتبيله بتاعتنا او المحلول الناقع بتاعنا كويس جدا. في ناس بتنقع في كميه ميه ازيد من كده بكتير، يعني بتملى البوله دي على اخرها كده ميه وتسيبها فيها وقت برضو لا بأس به يعني. مثلا يوم او يعني ممكن كمان ليلتين. تمام. لكن انا بصراحه هكتفي من بالليل للصبح عشان خاطر الوقت. طبعا انا محتاجه كمان اتبلها، وكده كده اصلا هشيلها في الفريزر متبله. فانا مش محتاجه ان انا اغيبها كتير في محلول النقع. تمام. فزي ما انتم شايفين كده الكميه اللي انا هعملها النهارده كبيره ما شاء الله، وكمان هي كلها صدور فيليه. فانا مش محتاجه ان انا اخليها منقوعه كتير ازيد من كده. عارفين لو فراخ عاديه مثلا بعضمها بقى وكده ممكن اسيبها شويه عادي، مش هيفرق معايا. لكن هي فراخ اصلا مخليه، هسيبها بقى في المحلول النقع بتاعها مدة مش كتيرة، من بالليل للصبح بس. وننزلها كده كويس جدا في العجينة التقيلة الخفيفة سوري بتاعتها ديت، ونقلبها كويس قوي بحيث ان هي تدخل بقى جوه الأنسجة بتاعتها وتنضفها وتخليها لي بيور كده ونضيفة وما فيهاش اي ريحة زفارة ابدا. وتستمتعي وانتي بتاكلي كده الطيور بتاعتك، اي طيور بقى، حمام بقى ولا بط مثلا، ولا مثلا فراخ. طبعا حتى لو فرخة كاملة تنفع معاها نفس الطريقة. هشيلها بقى في التلاجة. دلوقتي كده بقى بعد ما طلعتها من التلاجة تاني يوم، زي ما انتم شايفين كده المية اللي من فوق الوش متعكرة مش نظيفة، معنى كده ان هي خلاص سحبت الزفارة بتاعتها، ليه يعني اي بقايا دايما موجودة فيها او اي حاجة. وكمان هنشوف بقى هنطلع الدقيق دوت منها ازاي. هنحتاج عشان نتخلص من الدقيق بتاعها ننقعها في ميه كذا مره. اول حاجه طبعا شطفتها كويس جدا في الحوض، وبعد كده رحت واخداها بقى في البوله وحطيت لها ميه وهسيبها منقوعه شويه، وبعدين هزود لها تاني. دي تاني مره كده انقعها في الميه. شايفين الميه قد ايه نضيفه، معناها ان هي كده اتخلصت من كل زفاره مفيهاش دقيق. الخطوة بقى اللي بعد كده اني لازم اصفيها من المية كويس جدا جدا. سبتها برضو في يعني فترة كويسة في التلاجة في مصفى على بولة، بحيث ان هي تنزل اي حاجة بقى موجودة فيها نهائي من المية. مش عايزة يبقى فيها اي مية خالص جوه الصدور ديت، عشان اقدر اشتغل بيها بقى. هتشوفوا معايا دلوقتي انا هعملها ازاي على كذا حاجة، مش بس على بانيه بس. ده كده المية بتاعتها يعني هي كده نظيفة جدا خلاص، ما فيهاش اي نوع من انواع الزفارة، خلاص تخلصت من كل حاجة. طيب دلوقتي بقى معايا سكينة حامية كده حلوة، عشان خاطر تقدر يعني تتعدى على طول في الفراخ بتاعتي، وفي نفس الوقت ما تهربدهاش وتخليها متفتفتة كده. يلا بينا نقطعها ونشوف هنعمل فيها ايه. طيب انا كده بقى قطعت الفراخ بتاعتي شوية شيش وشوية سبتهم على جنب صدور زي ما هي مخلية، لاني لسه ما قررتش بصراحة هعملها ايه. دلوقتي هتبل كل الفراخ اللي معايا دي بنفس التتبيلة، ممكن كمان مع زيادة او نقصان في اي حاجة من المكونات اللي معانا. يلا بينا بقى نشوف معانا ايه من المكونات علشان نعمل شيش طاووق او مثلا بانيه او شاورما كلها تتبيلة واحدة. معايا ليمون كمية حلوة وفيرة، ومعايا كمان كوباية ونص من الزبادي، ومعايا صويا صوص وخل وبابريكا وملح وفلفل وسكر، وكمان توم باودر وبصل باودر وجنزبيل باودر وكمان كاري.
طبعا الكميات اللي تتناسب مع كمية الفراخ اللي عندكم. طيب اول حاجة هنحط معانا الزبادي او لبن الزبادي. انا هحط كوباية ونص وهشوف التتبيلة بتاعتي، لو احتاجت اكتر من كده بصراحة هزود، ما احتاجتش خلاص اوكي تمام. طيب لان طبعا زي ما انتم شايفين معايا كميه ما شاء الله كويسه من الفراخ كبيره، فمحتاجه لها تتبيله حلوه عشان تغلفها كلها وتاخد طعم جوسي منها حلو. طيب لازم نقلب كويس الزبادي كويس جدا عشان ما تقطعش لو نزلنا عليها بالخل او الليمون. اول حاجه بنحطها على الزبادي هي التوابل مش المكونات السائله، علشان خاطر تمتزج معاها كويس وما تقطعش لما اضيف المكونات السائله، وكمان عشان الزبادي نفسها تغلف الفراخ من جوه وتتشرب كويس جدا جواها. اوكي. طيب انا دايما في تتبيله الفراخ لازم احط معايا خل وليمون. ما ينفعش ابدا اكون عامله حاجه فيها فراخ ما ينفعش احط، يعني ما ينفعش او مثلا ما احطش فيها خل وليمون، لا ده لازم، ده مكون اساسي معايا في تتبيلات الفراخ بالذات، او الطيور. اي طيور ما اعملها في الدنيا لازم احط معاها خل وليمون، وكمان كميه حلوه. يعني انا بحب بصراحه يعني الفراخ تبقى مززه شويه، وطبعا ده على حسب ذوقكم، بس الكميه اللي انا حطاها دي مش هتخلي ابدا الفراخ مززه خالص. وكمان هحط بقى الصويا، هبتدي كده اضيف شويه شويه، خلي بالكم جدا لان الصويا دي مكون مالح قوي، فيعني لازم مثلا تحطوا الملح ده بحسب قوي، لو تقدروا كمان تدوقوا التتبيله اللي عاملينها يا ريت، لان فعلا الصويا دي حاجه حادقه قوي يعني. اوكي. وهنضيف كمان الخل، كميه برضو حلوه قوي من الخل، لان الخل ده اكتر حاجه هتخلي الانسجه بتاعت الفراخ طريه من جوه ومتبقاش ناشفه. طيب ومعايا كمان ليمون، هحط بقى الكمية بتاعتي طبعا كلها، ولو حسيت ان هي محتاجة ازود هزود فعلا، لان لازم الفراخ بتاعتي تاخد كمية ليمون محترمة. طبعا بيساعد جدا ان هو يشيل كمان زفارة الفراخ. اوكي. ونخلص بقى كل كمية بتاعة الليمون ونقلبها كويس جدا مع الخلطة، ونبتدي طبعا نضيف الفراخ مع بعض حبة حبة عشان نعرف نقلب الكمية كلها. بس الاول بصراحة زي ما قلت لكم انا عندي كميتين من الفراخ، كمية شيش وكمية صدور زي ما هي، فهبتدي اقسمها علشان هتبل الصدور لوحدها والشيش لوحده. طيب دلوقتي بقى انا هزود شويه حاجات للتتبيله، طبعا انا عامله حسابي ان انا هزودها اكيد يعني، بس ما كنتش محضراها جنبي. معايا دلوقتي زعتر ناشف من اللي كنا مجففينه، وكمان معايا روزميري ناشف نفركه كده حلو بايدينا ونحطه على التتبيله. طيب التتبيله بقى عشان تبقى سايله شويه وتقدر تمتزج معايا كويس مع الفراخ، هخففها بشويه لبن. هو بصراحة جدا ان الوصفة الاساسية يعني للفراخ ديت بتتعمل بالكريمة اللباني، او اللي هي يعني كريمة بتاعة الطبخ. تمام. بس بصراحة هي مش متوفرة معايا دلوقتي، فطبعا البديل الاساسي بتاعنا العادي جدا اللي عارفينه هو الزبادي. طيب انا دلوقتي عايزه اتبل الصدور، فهتبل كل صدر لوحده في كيسه لاني هشيله على بعض كده في الفريزر. زي ما انتم شايفين هجيب كيس التلاجة واحط فيه كميه من التتبيله، كميه حلوه بحيث ان هي هتغلف صدر واحد بس. اوكي. وهشيلها وهجيب الكيس تاني برضو واحط فيه كميه على قده. انا كان معايا صدر كامل ونص صدر، فطبعا الصدر كامل هزود له شويه تتبيله عن النص صدر دوت. تمام. دي زي يا جماعه التتبيلات ديت زي بالظبط اللي بتلاقوها في السوبر ماركت الكبيره، بتلاقوا فيها فراخ بقى متبله مثلا او رومي او اي حاجه، بتلاقوها متبله ومتشاله في اكياس معموله بالفاكيوم كده، يعني مسحوب منها الهواء. يعني متبله جاهزه. طبعا الحاجات دي بتكون روعه، بس الروعه اكتر انك تعمليها في البيت وتشيلها لنفسك وهي متفرزه، تسهل عليكي في وقت زنقه تطلعيها تفك تقطعيها تعمليها بقى شاورما، تعمليها بانيه، تعمليها في الفرن كده تشويها يا ستي حتى على الشوايه، هتلاقي الموضوع معاكي سريع جدا ما بياخدش فعلا اي وقت. اوكي. طيب هبتدي دلوقتي كده امسك الكيس واخليها اضغط عليها شويه بحيث ان التتبيله تدخل جواها كده، وفي اي حتت مفتوحه في الصدر ده نفسه هحاول ادخل صوابعي فيه كده من بره الكيسه بحيث ان هو يدخل كل التتبيله جواها. تمام. وابدا بعد كده اسحب منها الهواء كويس قوي
اطلع منها الهواء كأنه زي بالظبط التغليفة بتاعت الفاكيوم دي بالظبط. فاكيوم يعني بيسحبوا منها الهواء، عشان الهواء يعني لما بيكون موجود في الحاجة مش بيديها عمر طويل، لكن لما تسحبي منها الهواء تاخد معاكي عمر طويل وتعيش معاكي في الفريزر عادي جدا. تمام. بقت بالشكل ده ممصوص منها اي هواء. نعمل كده كمان في الصدر التاني. انا حبيت افصلهم عن بعض ليه؟ لان هو اصلا ما شاء الله يعني الصدر كبير، فمثلا لو هعمل شاورما كفايه عليا حاجه منهم، لو هعمل بانيه برضو كفايه عليا حاجه منهم، او ستريبس، او مثلا عايز اطلع حاجه سريعه للبنات واحنا هناكل اكل تاني فيبقى معايا جزء صغير، مش لازم اطلع الاتنين. لو هستخدم الاتنين هطلع عادي كيسين نخليهم يفكوا، حتى هياخدوا وقت اقل جدا طبعا في الفك يعني. طيب وهشيله بقى طبعا فين؟ في الفريزر. تمام. ادي كده اول حاجتين من نفس التتبيله. طبعا لو عايزه تختفي في التتبيله براحتك جدا، لكن انا يعني التتبيله بصراحه بتاعتي بتبقى يعني هي في نفس يعني او معظم الحاجات يعني. بحب قوي ازود الزعتر والروزميري، وكمان الحاجات التانية دي بتدي طعم تحفه. هنزل بقى حاجات الشيش ده انا عاملاه بصراحه لعزومه، فلازم افرزه عشان يبقى جاهز معايا. طيب دلوقتي بقى انا الشيش بالزيت محتاجة ازود له شوية صويا، علشان خاطر انا يعني حابة ان هو يكون متبل كويس قوي. والصويا بصراحة بالزيت بتديله طعم زي بره بالظبط، مش بيفرق اي حاجة خالص عن حاجات بره. فبصراحة يعني لازم يكون متبل كويس قوي. اوكي. فانا زودت له شويه صويا صغيرين، وكمان شويه ملح وسكر، لان السكر بيفرق معاه قوي في الطعم. بجد يا جماعه والله يعني انا بحب احط السكر مع اي حاجه. تمام. فانتوا جربوها، الموضوع عجبكم اوكي، ما عجبكمش خلاص يعني ما خسرتوش حاجه. لكن السكر فعلا بيخترق انسجه اللحوم بالذات، وبيخليها تبقى يعني سويت اند ساور كده، يعني بتبقى حلوه قوي قوي يعني. تمام. فانا دلوقتي بتبل الفراخ بتاعتي كويس جدا، وكمان هشيلها في الفريزر بنفس العلبه بتاعتها، فطبعا لازم انضفها كويس، واظبط العلبه بتاعتي قبل ما اشيلها، عشان ده الحاجه اللي يعني هتطلع من الفريزر هتبقى طالعه بنفس الوضع طبعا. طيب وكمان الصدور برضو هشيلها بنفس شكلها كده، وهطلعها قبل الاكل مثلا بيوم، او يعني قبليها بالليل مثلا عشان تتعمل الصبح، تفك على مهلها، واشوف هعملها شاورما او ايه، او مثلا بانيه او ستريبس. ودي بقى من تجهيزات العزومه البسيطه، او الحاجات اللي هي بتحتاجي تبقى موجوده في تلاجتك او الفريزر بتاعك، تسعفك كده وقت الحاجه. قلت كده اشارككم معايا الحاجات اللي بعملها للعزومه ان شاء الله. ويا رب تكون الحلقه خفيفه على قلبكم، واتمنى منكم بقى الاشتراك في القناه، وكمان تفعلوا الجرس عشان يوصلكم كل جديد، ويا ريت اللايك وكومنت بسيط منكم. ميرسي جدا. سلام عليكم.